السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير دايما وصحة وسلامة. معاكم نسمة فتحي من قناة مطبخ بنت البلد المصرية. بقدم وصفات جميلة جدا، وبجد لو جربتوها تدعولي. حاجات كده في منتهى الجمال، وصفات طبخ بقى، فيديوهات متنوعة مثلا في الجنينة على حسب. يا رب دايما اكون خفيفة على قلبكم، والفيديوهات بتاعتي تعجبكم. وما تنسونيش بقى في اللايك واشتراك عشان يصلك كل جديد. وبجد القناة تعجبك جدا. تعالوا جربوا بس الوصفات. مع السلامة.